تروح خلينا نخلص خسر ابو عزام counter اليوم. ما بيعرف يلعب. والله صحيح. عيفك من counter، عيفك من كل شيء. انا عازمكم. لوين؟ على المطعم. شربان شيء هذا؟ لا لا، شو شربان ما شربان. انت بدك تعزمنا؟ شربان شيء؟ لا لا، بدك تعزمنا؟ هلا بتشوف. تعال. ابو عزام بخيل بده يعزمنا. إيه، بعزمكم لك، بعزمكم، بعزم 100 واحد مثلكم. هذا اليوم اذا بده يعزمنا لازم يسجل على التاريخ. مستحيل، كذاب. رجعوا نلعب. استنى سجل صوته، استنى سجل صوته، استنى سجل صوته. ابو عزام، لا لا يا ما بدنا تنجلط هلا، روح يا روح. لا لا لا، ما بنجلط. هلا بدي اخليه يسجل. جد الله. تعالوا تفضلوا. ابو عزام انت صاحي؟ واقف واقف. هلا روح الباب لورا الباب. امشي. ماشي. هلا طول الثلج. ابو عزام. ايوه. قبل ما نفوت، اذا بتفضحني جوا وتطلع ايدك فاضي. لك مو عيب، مو عيب، لك مشيت. معك مصاري؟ لك معي، انا مليان مليان. انا عزام تغيرت، انا تغيرت. طلعنا زلمة. هيا ما بلعب. هذا هيك ايده يا زلمة. روح. لا تخجلنا. كفو كفو ابو عزام، كفو فوت. فوت عزام، كفو ابو عزام. تعال تفضل تفضل. فوت فوت لجوا. والله يا ابو عزام والله حيا. هيا لي روح روح روح. روح هون ابو عزام، روح. ايه يا ابو عزام. ايه اذا تاكلوا شباب. والله يا شباب انا مشتهي على بروستد، بروستد ارجل. والله يا ابو عزام انا جوعان، بدي اكل والله، يمكن بدي مشوي مسحب ما بعرف، بس بدي اكل. ايش ما بدكم نزلوا. الله يكفي. وانت محمد اذا تاكل؟ انا برايي شباب ما نعطي على ابو عزام، ترى منتحر الله بروبي بموت. خلينا ناكل فروجي بروستد. فروجي بروستد؟ اي حاجتك كول، اي بروستد. ارجل ارجل. تمام ابو عزام؟ يلا تمام. ما راح نعطي عليك. لعيونك يا ابو عزام. تمام هيك ابو عزام؟ تمام هيك. خلص بروستد كفينا. ما خجلك ابو عزام. تمام؟ لك على حسابكم. يا ميت اهلا وسهلا، شرفتونا، تفضلوا. شو بدنا ناكل اليوم؟ اسمع بدكم نزلوا. خاي بدنا بروستد فروجة كاملة، كولاي متر، وتوم وبطاطا وتوابع. تكرم عليكم. 100 اهلا وسهلا، شرفتونا. على راسي يا باشا. على راسي والله، يعطيك العافية. تمام ابو عزام يستر عرضك، اذا ما معك قل لي مشان نحسب حساباتنا، ما تطلع لنا خجلانين قدام العالم، صح ولا لا؟ بس انت مالك ملاحظ شغله؟ شو؟ ابو عزام هذا جاكيت كانه جديد، هذا ابو عزام الجاكيت اخذه؟ لك والله انا حسيت بشيء غريب. متغير مو؟ الو ليه هذا؟ سؤال سؤال سؤال، انا بعرف ما بيطلع منك انت الليرة، شلون اشتريتها؟ والله احكي لك الصراحة ولا كذب؟ لك احكي، اختصر بسرعة. والله امبارح انا عم بمشي هيك شفت لك محل ماركات فخم فخم فخم. اشتريت من محل ماركة يعني؟ يا لطيف. لا لا طول بالك، بقول لك شغل زارا. جايك بالسيرة، وقفت قدام المحل هيك. دخلت عليه؟ طلع، ما دخلت، وقفت قدام الباب، طلعت عليه، طلعت على الشواكيت، طلعت قدامه في حاوية، قلت اكيد جواتها الحاوية في غنايم كثير، في غنايم كثير هل جواتها الحاوية. والله رحت شكيت هيك جوات الحاوية، طلعت نعم طلعت عليه فيه شوية غبرة بس، وهذا هو. شايف هالكم غبرة هي فيه؟ يقصف عمرك. مسحته هيك طلع جديد. لك انا مبالي فات على محل الماركة صار عم لي ماركة. والله انا فكرتها زارا والله. اقسم بالله. عم تشيلها من الحاوية؟ لك هذا مبين عليه من الحاوية، شيلها جديد. هاي يا شباب ايش بدكم فيه؟ هاي مبروك عليك. وين الاكل؟ وين الاكل؟ احنا ما جايين نسال عن ناكل، احنا جايين ناكل. ايوه احنا جماعة جوعانين. وين الاكل؟ وين الاكل باشا؟ اثنين. والله فرطت من الجوع ولو. هيا جاجا، هيا جا. تعال تعال احمد. سلموا هون. اي والله. لك دخيل قلبك والله. حبيبي يعطيك العافية. بتشربوا شيء؟ بتشربوا شيء كمان؟ هي كولا، هي كولا موجود. كولا مثلا. ابوس روحك ابو عزاب، بدنا هيك حاج. ابو عزاب كولا بكفي. يلا حاجتك كولا. يلا ها قولوا بسم الله. لك وي لسه في كمان؟ طيب كل شيء؟ ايه يا بسم الله ابو عزاب يا سيدي اليوم خربت ما بدكم شيء كولا، بدكم شيء غيره قولوا، لا تحرموا حالكم. عبي كولا ولعيونك. بسم الله الرحمن الرحيم. انا اروح قلبي الفخاد يا شباب، عندي الفخاد number 1. فخاد، تحب الفخاد؟ بحب الفخاد كثير. انا بحب الصدر يعني. انا الصدر بحبه كثير. هاي مني لك ابو عزاب. بيطلع له يتدلل ها؟ حسابه يا خيو. بيطلع له. انفخ له، انفخ له، انفخ له. المرة الاكل طيب يا سيدي، اكل. اوه الحمد لله رب العالمين. اعطينا ما اعطينا. شلون الاكل؟ والله العظيم انا قد اكلت مثل اليوم هيك اكل ما شفت بعمري. لازم. غلبت غلبت اقسم بالله. لانه على حسابي يعني؟ تعال صحة والف هنا يا شباب، شلون الاكل؟ ان شاء الله تمام. والله تمام. ان شاء الله مو ناقص شيء ان شاء الله. لا لا الحمد لله. ما في اي ملاحظة. والله يا معلم. والله كفيت وفيت. نحن هون مطعم اغا اوغلو دائما بتهمنا راحة الزبون. بدنا نكون راضيين بكل شيء. يا 100 اهلا وسهلا وصحة الله يعطيكم العافية. على الله يعطيكم العافية. لا الله يسامحك. والله شيء هذا واجبنا نحن. شرف بعد هيك مطعم. بس اللقمة الطيبة اليوم انا جد يعني كنت جوعان واكلت شيء طيب. خاصة حساب ابو عزام. لا حساب ابو عزام. كمان قلبي. هو اهم شيء. قلبي. قلبي. غالي بس الحساب. بعد ايه من عيوني تكرم. بعد الحساب. ابو عزام عن جد هي اول مرة باكل هيك اكل. وانا كمان. عجبني حسابي. مطعم بشوفه بحياتي. انا اكلت زيادة. ايوه. بجوز انا حسابي. هلا بعدها نروح نلعب counter، ما تقول لي. لا والله بدي اروح انا عندي شغله. لك لا نلعب counter. بدي اروح عندي شغله. اجلها للمساء بربك. هلا counter ساعة تحدي، اجلها للمساء. ايش اجلها للمساء؟ ونلعب ساعة بس. اجل شغلتك لبكرة. بشوف ان شاء الله خيو. حاسبه هلا. حاسبه انت؟ استنوا استنوا. خليكم بايدينكم. حبيت حالك. حبيت حالك الله. جوعان. هاي العطة معطة. هاي العطة. نحن بنستناك برا، انت حاسب. خلص بروح. شوفوا شلون بدي احاسب. اي والله اول مرة بشوف ابو عزاب عم يمسك دفتر. عم يفتح الدفتر يا الله. شباب ابو عزاب ليه خايف؟ في شيء بقلبه؟ ابو عزاب افتح سمي بسم الله. شو هذا الله؟ هذا ايش عم تدعي؟ يا رب قول يا رب قول. سمي بسم الله وتوكل على الله وافتح يا زلمة. يا رب يا رب. ايش في؟ ايه ايه بسم الله بسم الله. ايه بسم الله. شو شو ابو عزاب؟ ابو عزاب فيه شيء الدفتر؟ هات هات. في متفجرات، ايش في ما بعرف. وشك صار احمر يا شيخ. دقيقة. هي 48 ايش بك؟ دقيقة. قديش فاتورة بالله؟ والله 48 يا زلمة 48 ليرة هي بتضحكي. اوه ايش في ابو عزاب؟ قليل المبلغ. نسيان ما معي كاش، عجب بقطع بالكارت ولا ما بقطع؟ كارت البنك؟ لا حبيبي تعال باخذ. بقطع عجب كارت البنك ولا ما بقطع؟ هلا انتم لموا من بعض ادفعوا الفاتورة، انا برا بعطيكم. شلون يعني؟ بسحب من البنك بعطيكم فورا. ايش بدكم؟ ادفعوا ادفعوا. وانت اللي عزمتنا يابا. انا عزمتكم بس نسيان ما معي كاش انا. طيب ليش ما الكارت؟ انا بسحب من البنك وبعطيكم، ايش بدكم؟ خلص اذا ما سحبت من البنك ورجيني كارتك البنك معك؟ ها؟ كارتك البنك معك؟ ايه ها؟ معك وما؟ ها؟ هلا انت مصاري ما معك، معك كرت. تمام ماشي خلص ادفعوا شباب. لموا بقى. برا ما والله ما معي غير هدول. ها ابو عزاب والله ما اطلع معك مو؟ ايه يلا حط له. ليش بتلبك؟ اه ابو عزاب ليش وشك اصفر؟ خلص ادفعوا انتوا ادفعوا. بدي طلع فيني هون، ليش وشك اصفر؟ فيك شيء؟ لا ما في شيء. يلا افتح. تفضل. يلا استنوني جايكم. تفضل معلم، يعطيك الف عافية. لا تواخذنا عذبناك معنا. انتم لا تواخذونا وان شاء الله تكون تمام الاكل. مطعمكم من بعده ما في اخوي. الله يوفقكم. والله هذا شرف لنا يا 100 اهلا وسهلا. تحياتي لكم. السلام عليكم. يا حمود يعطيك يا ابو عزاب ايمتى بدك طالع من البنك؟ انت قلت لي كارت بنك ما كارت بنك. مشان الموضوع هلا ايش الموضوع؟ هلا يعني فكرة يعني. هلا هلا صار تعال هون تعال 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 ما نحكي معك تعال تعال شوف شو ايش في؟ عم تضحك علي انت؟ ما بضحك عليك انا. شو بتضحك علي على اساس عايزنا على حسابك؟ دفعتنا انت. ما معي مصاري بس معي كارت. شو الكارت يعني؟ طالع لي شوف ورجيني الكارت. طالع لي شوف. طالع الكارت. هذا هو. كارت شو هذا؟ ها؟ كارت باص. طول بالك، نزل ايدك، نزل ايدك، نزل ايدك، نزل ايدك. بس شوي استنى استنى، نزل ايدك. هلا انت قلتوا لي، قلت لكم معي كارت بس ما سالتوني كارت شو. انا قلت لكم شيء كارت بنك؟ انت فايت على المطعم تاكل بكارت باص؟ بس ايدك، ايدك.